شغلانة النظافة ده هو ده يا نهار ام سخان ده اللي امك ما عليه ده انت. هشوف يا عم ماشي هشوف. سلام. ايه يا عم نحط بلصه وقع من هنا مش تقرب. ما اعرفك اصحاب ده والله هو ولا حريحني انا ده. يلا السلك كله انفلت يا عم. البلاستر خلص من الصبح. راك شتولع يا شيخ.